اهلا بمتتبعي قناه صناعه بلادي. اليوم كنتوما كنتواجدوا في عين اروكو بعيده على خنيفره ب 12 كيلومتر. ها هي العين فين كتلوح. ها هي البنات، هنا كانوا هاد البلاصه كانت معريه وكانوا تيوسخوا الناس اللي تيجيو هنايا ديك الزوار، كانوا تيوسخوا العين غطاوها هكا تفاديا على اي، لان الناس كيشربوا منها. انا غادي نمشي نوريكم. ها هي شتي، ها نتوما ما شاء الله. شوف العين ملي كتخرج، شوفوا العين ملي كتخرج، ما شاء الله ما شاء الله. شوف فين كتعطي. والله الا بلادنا فيها ما يتشاف، والله الا هان. شوفوا المناظر. تجيو هاد العين فيها الناس فين تيجلسوا، هنا فين تيصوبوا المسمان اتاي، وهنا كالم الناس كالم. وما تخافوش زعما حتى في العشيه تبقاو بوحديتكم ولا شي حاجه، ما تخافوش. الامان الامان الامان. حنا اي واحد تيبان لنا في الطريق تقول لكم غير سيروا غير سيروا. شوف ملي كتعطي العين، شتي شوف ما شاء الله. هذه مزيانه البنات، هاد العين الناس تيجيو تيشربوا منها. شوفوا المناظر. شوف ملي كتهود. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ما تنساونيش من الدعم والاشتراك في القناه ديالي، والسلام عليكم.